بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على آدم صفة الله من خليقته. السلام على شيث ولي الله وخيرته. السلام على إدريس القائم الله حجته. السلام على نوح المجاب في دعوته. السلام على هود الممدود من الله بمهونته. السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته. السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته. السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته. السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته. السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته. السلام على يوسف الذي نجاه الله من الجب بعزمته. السلام على موسى الذي فلق الله البحر له بقدرته. السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته. السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته. السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزته. السلام على أيوب الذي شفاه الله من علته. السلام على يونس الذي أنجز الله له مزمون عدته. السلام على عزيز الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أتلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. السلام على فاطمة الزهراء ابنته. السلام على أبي محمد الحسن وسي وأبيه وخليفته. السلام على الحسين الذي سمح نفسه بمحجته. السلام على من أطاع الله في سره وعلانيته. السلام على من جعل الله الشفاء في تربته. السلام على من الإجابة تحت قبته. السلام على من الأئمة من ذريته. السلام على ابن خاتم الأنبياء. السلام على ابن سيد الأوصياء. السلام على ابن فاطمة الزهراء. السلام على ابن خديجة الكبرى. السلام على ابن سدرة المنتهى. السلام على ابن جنة المأوى.
السلام على ابن زمزم والصفا. السلام على المرمل بالدماء. السلام على المحتوك الخباء. سلام على خامس أصحاب الكساء. سلام على غريب الغرباء. السلام على شهيد الشهداء. السلام على قتيل الأدعياء. السلام على ساكن كربلاء. السلام على من بكته ملائكة السماء. السلام على من ذريته الأزكياء. السلام على يعسوب الدين. السلام على منازل البراهين. السلام على الأئمة السادات. السلام على الجيوب المزرجات. السلام على الشفاه الزابلات. السلام على النفوس المستلمات. السلام على الأرواح المختلسات. السلام على الأجساد العاريات. السلام على الجسوم الشاهبات. السلام على الدماء السائلات. السلام على الأعضاء المقطعات. السلام على الرؤوس المشالات. السلام على النسوة الباردات. السلام على حجة رب العالمين. السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين. السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين. السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين. السلام عليك وعلى الملائكة المزاجعين. السلام على القتيل المظلوم. السلام على أخيه المسموم. السلام على علي الكبير. السلام على الرزي الصغير. السلام على الأبدان السليبة. السلام على لترة القريبة. السلام على مجدلين في الفلوات. السلام على النازحين عن الأوطان. السلام على المدفونين بلا أكفان. السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان. السلام على المحتسب الصابر. السلام على المظلوم بلا ناصر. السلام على ساكن التربة الزاكية. السلام على صاحب القبة السامية. السلام على من تحره الجليل. السلام على من افتخر به جبرائيل. السلام على من ناغاه في المهدي ميكائيل. السلام على من نكث ذمته. والسلام على من حتكت حرمته. السلام على من أريق بالظلم دمه. السلام على مغسل بدم الجراح.
السلام على المجرع بكاسات الرماح. السلام على المزام المستباح. السلام على المنحور في الورى. السلام على من دفنه أهل القرى. السلام على السلام على المقطوع الوتين. السلام على المحامي بلا معين. السلام على الشيب الخزي. السلام على الخد التريب. السلام على البدن السليم. السلام على الصغر المقروب بالقره قزيم. السلام على الرأس المرفوع. السلام على الأجسام العارية في الفلوات. تنحشها الذئاب العاديات وتختلف إليها السباع الزاريات. السلام عليك يا مولاي وعلى الملائكة مرفرفين حول قبتك، الحافين بتربتك، الطائفين بعرستك، الواردين لزيارتك. السلام عليك فإني قصدت إليك ورجوت الفوز لديك. السلام عليك سلام العارف بجرمتك، المخلص في ولايتك، المتقرب إلى الله بمحبتك، البريء من عدائك. سلام من قلبه بمصابك مقروح ودمعه عند ذكرك مسفوح. سلام المفجوع الحزين، الواله المستكين. سلام من لو كان معك بالطفوف لوقاك بنفسه حد السيوف، وبذل هشاشته دونك للحتوف، وجاهدها بين يديك ونصرك على من بغي عليك، وفداك بروحه وجسده وماله وولده، وروحه لروحك فداء، وأهله لأهلك بقاء. فلئن أخرتني الدهور وعاقني عن نصرك المقدور، ولم أكن لمن هاربك محاربا، ولم نسب لك عداوة مناصبها، فلا أندبنك صباحا ومساء وأبكين لك بدل الدموع دما، حسرة عليك وتعسفا على مادهاك تلهفا، حتى أموت بلوت المصاب غصة الاكتئاب. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونحيت عن المنكر والعدوان، وأطعت الله وما عصيته،
وتمسكت به بجبله فأرزيته وخشيته وراقبته واستجبت وسنت السنن واطفأت الفتن ودعوت إلى الرشاد وأوزحت سبل السداد وجاهدت في الله حق الجهاد وكنت الله طائعا ولجدك محمد صلى الله عليه وآله تابعا ولقول أبيك سامعا وإلى وصية أخيك مصارعا ولعماد الدين رافعا للطغيان قامها وللطغاة مقارعا وللأمة ناصحا وفي غمرات الموت صابحا وللفساق مكافها وبحجج الله قائمها وللإسلام والمسلمين راحمها وللحق ناصحا وعند البلاء صابرا وللدين كالها وعن حوزته مراميا تهوت الهدى وتنصره وتبسطه العدل وتنشره وتنصر الدين وتظهره وتكف العابس وتزجره وتأخذ للدني من الشريف وتساويه في الحكم بين القوي والضعيف كنت ربيع الأيتام وعصمة الأنام وعزة الإسلام ومعادن الأحكام وحليف الإنعام صالتا ترائق جدك وأبيك مشبحا في الوصية الأخيك وفي الزمام رزي الشميم طاهر الكرهام متحجدا في الظلام قويم الطرائق كريم الخلائق عظيم السوابق شريف النسب منيف الحسب رفيع الرتب كثير المناقب محمود الزرائب جزيل المواهب حليم رشيد منيب جواد عليم شديد إمام شهيد الله منيب حبيب مهيب كنت للرسول صلى الله عليه وآله ولدا وللقرآن سندا وللأمة أضدا وفي الطاعة مجتهدا حافظا للعهد والميثاق ناكبا سبل الفساق باذلا للمجهود طويل الركوع والسجود زاهدا في الدنيا زهد الراحل ينهى ناظرا إليه بعين المستوحشين منها
آمالك عنها مكفوفة، وهمتك عن زينتها مسروفة، والحازك عن بهجتها متروفة، ورغبتك في الآخرة معروفة. حتى إذا الجرم الدبا واسفر الظلم قناعا، ودعا الغيه أتباعا، وأنت في حرمه جدك قاتل، وللظالمين مباين، جليس البيت والمحراب، معتزل عنه اللذات والشهوات، تنكره المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وإمكانك، ثم يقتضاك العلم للإنكار، ولزمك أن تجاهد الفجار، وسرت في أولادك وأهاليك، شيعتك ومواليك، وصدعت بالحق بينها، ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة، وأمرت بإقامة الحدود والطاعة للمعبود، ونهيت عن الخبائث والطغيان، وواجهوك بالظلم والعدوان، فجاهدتهم بعد الإيعاظ لهم وتأكيد الحجة عليهم، فنكثوا زمامك وبيعتك، واستتوا ربك وجدك، وبدوك بالحرب، فثبتها للتيعت عنه والذار، وطحنت جنود الفجار، واقتحمت فاستلها الغبار، مجالدا بذه الفخار، كأنك علي المختار، فلما روك صابت الجاش، غير خائف ولا خاش، نسبوا لك غوائل مكرهم، وقاتلوك بكيدهم وشرهم، وأمر العين جنودها، فمنعوك الماء وورودها، وناجزوك القتال وعاجلوك النضال، ورشقوك بالسهام والنبال، وبسطوا إليك أكف استلهال، ولم يرعوا لك ذمامها، ولا راقبوا وفيك ثامها، في قتلهم أولياءك ونهبهم رهالك، وأنت مقدم في البواد، ومحتمل للأذيات، قد أجبت من صبرك ملائكة السماوات، فهدقوا بك من كل الجهات، وأسخنوك بالجراح، وحالوا بينك وبين الرباح، ولم يبقى لك ناصر، وأنت محتسب صابر، وتزب عن نسوتك وأولادك، حتى نكسوك عن جوادك، فحويت إلى الأرض جريحا، تدعوك الخيول بحوافرها، وتعلوك الطغاة ببواطرها، قد رشح للموت جبينهم، واختلفت بالانقباض
البساط شمالك ويمينك تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبيتك وقد شغلت بنفسك عن ولدك وحالك واسرع فرسك شاردها إلى قيامك قاصدها محمهما باكيها فلما رأينا النساء جوادك مهزيا ونظرنا سرجك علي عليه ملويا برزنا من الخدور ناشرات الشعور على الخدود لاثمات الوجوه الصافرات وبالعويل داعيات وبعد العز مذللات وإلى مسرعك مبادرات والشمر جالس على صدرك ومالغ سيفه على نهره قابض على شيبتك بيده ذابح لك بمحنده قد سكنت حواسك وخفيت أنفاسك ورفع على القناة رأسك وسبي أهلك كالعبيد وصفده في الحديد فوق أقطاب المطيات تلفه وجوههم هر الحاجرات يساقون في البراري والفلوات أيديهم مغلولة إلى الأعناق يطاف بهم في الأسواق فالويل للعصاة الفساق لقد قتلوا بقتلك الإسلام وعتلوا الصلاة والصيام ونقضوا السنن والأحكام وهدموا قواعد الإيمان وحرفوا آيات القرآن وحنجلوا في البغي والعدوان لقد أصبح رسول الله صلى الله عليه وآله موتورا وعاد كتاب الله عز وجل محجورا وغادر الحق إذ قهرت مقهورا وفقد بفقدك التكبير والتحليل والتحريم والتحليل والتنزيل والتاويل وزهر بعدك التغيير والتبديل والألحاد والتعتيل والأهواء والأذاليل والفتن والأباطيل فقام ناعيك عند قبر جدك رسول الله صلى الله عليه وآله فناك إليه بالدمع الحتول قائلا يا رسول الله قتلا سبتك وفتاك واستبيح أهلك وحماك وسبيت بعدك سراريك وقع المحزور بإترتك وزبيك فانزعج الرسول وبكى قلبه المهول وعزاه بك الملائكة والأنبياء وفجعت بك أمك الظاهرة واختلفت جنود الملائكة المقربين تعزه أباك أمير المؤمنين وقيمت لك الماتم في أعلى علين ولتمهت عليك الحور العين وبكت السماء وسكانها والجنان وخزانها والحزاب وأخطارها
والبحار وحيتانها والجنان وبلدانها والبيت والمقام والمشعر الحرام والحل والأهل إحرام. اللهم فبحرمة هذا المكان المنيف صل على محمد وآل محمد واحشرني في زمرتهم وادخلني الجنة بشفاعتهم. اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين ويا أكرم الأكرمين ويا أحكم الحاكمين بمحمد خاتم النبيين رسولك إلى العالمين أجمعين، وبأخيه وابن عميه الأنزع البتين العالم المكين علي أمير المؤمنين، وبفاطمة سيدة نساء العالمين، وبالحسن الزكي عصمة المتقين، وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستشهدين، وبأولاده المقتولين، وبإترته المظلومين، وبعلي بن الحسين زين العابدين، وبمحمد بن علي قبلة الأوابين، وجعفر بن محمد أصدق الصادقين، وموسى بن جعفر مظهر البراهين، وعلي بن موسى ناصر الدين، ومحمد بن علي قدوة المهتدين، وعلي بن محمد أزهد الزاهدين، والحسن بن علي وارث المستخلفين، وحجة على خلقه أجمعين. أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الآبرين آل طه وياسين، وأن تجعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين. اللهم اكتبني في المسلمين والحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، وانصرني على الباغين، واكفني كيد الحاسدين، واصرف عني مكر الماكرين، واقبض عني أيدي الظالمين، واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى عليين، من الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين الشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أقسم عليك بنبيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونحياك المكتوم وبهذا القبر الملموم الموسد في كنفه الإمام معصوم المقتول المظلوم، أن تكشف ما بي من الغموم وتصرف عني شر القدر المحتوم، وتجيرني من النار ذات السموم. اللهم جلل لي بنعمتك رزيني بقسمك، وتغمدني بجودك وكرمك، وباعدني من مكرك ونقمتك. اللهم عصمني من الزلال، وسددني في القول والعمل،
وافسح لي في مدة الأجل، وعافني من الأوجاع والعجلال، وبلغني بموالي بفضلك أفضل الأمال. اللهم صل على محمد وآل محمد، واقبل توبتي وارحم عبرتي، واقلني أثرتي ونفس كربتي، واغفر لي خطيئتي واصلح لي في ذريتي. اللهم لا تدع لي في هذه المشهد المعظم والمحل المكرم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غما إلا كشفته، ولا رزقا إلا بثته، ولا جاها إلا أمرته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا أملا إلا بلغته، ولا دعاء إلا أجبته، ولا مزيقا إلا فرجته، ولا شملا إلا جمعته، ولا أمرا إلا أتممته، ولا مالا إلا كسرته، ولا خلقا إلا حسنته، ولا إنفاقا إلا أخلفته، ولا حالا إلا أمرته، ولا حسودا إلا قمعته، ولا عدوا إلا أرديته، ولا شرا إلا كفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بعيدا إلا أدنيته، ولا شاثا إلا لممته، ولا سوءا إلا أعطيته. اللهم إني أسألك خير العاجلة وثواب الآجلة. اللهم أغنني بحلالك عن الحرام، وفضلك عن جميع الأنعام. اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا شافعا وعملا زاكيا وصبرا جميلا وأجرا جزيلا. اللهم ارزقني شكرا نعمتك علي، وزدني زد في إحسانك وكرامك إلي، واجعل قولي في الناس مسموعا وملي عندك مرفوعا، وسري في الخيرات مدبوها وعدوي مقموها. اللهم صل على محمد وآل محمد الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار، واكفني شر الأشرار، وطهرني من الذنوب والأوزار، وأجزني من النار، وحلني دار القرار، واغفر لي ولجميع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.